هناك من ينهمك من الناس في متاع الدنيا ويجرون خلفها متناسين الآخرة. ما سبب هذا الانغماس في ملهيات الدنيا، وماذا يجب على المسلم؟ نعم، هذا شيء واقع، وهو أن بعض الناس ينغمس في شهوات الدنيا وملذاتها ويعرض عن الآخرة، وهذا حرمان من الله عز وجل، وهذا تعجل نصيبه في الدنيا ولم يعمل لآخرته، فهذا خسران مبين. فعلى المسلم أن يأخذ من مباحات الدنيا ما يحتاج إليه، وأن يستعين به على طاعة الله سبحانه وتعالى، ولا ينغمس في ملذات الدنيا ويعرض عن الآخرة، فإن الدنيا فانية والآخرة باقية والموت قريب، فعلى المسلم أن يبادر. نعم.